سلام البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ على خير؟ كنتمنىكم يا ربي تكونوا بخير وعلى خير. شكرا للبنات الجداد اللي انضموا للقناه عندي وكيشجعوني، وشكرا للقدام اللي بهم انا مكمله بالتشجيع ديالهم وبالمسانده ديالهم. اليوم البنات باش ما نطولش عليكم بغيت ندير معكم واحد الاقتراح للعشاء ولا الغداء، كيكون ساهل كيف كتشوفوا. دابا غادي نوجد الحشوه هي الاولى، وعاد ان شاء الله ندوز باش نوجد لكم العجين ونبداو على بركه الله. هنا عندي في الخضر عندي 2 حبات ديال الجزر اللي مبشورين في حكاكه رقيقه، 3 حبات متوسطين، هنا 2 حبات كبار ديال الجزر، هنايا 3 حبات متوسطين ديال القرعه او الكوسه اللي حكيتهم في حكاكه غليظه، هنايا عندي واحد الحبه كبيره ديال البصل الا ما كانتش نديرو 2 حبات متوسطين، وهنايا عندي معلقه كبيره ديال الزبده، عندي فلفل هنايا الوان اللي كنت ديجا مجمداه، هنايا مقطعه مربعات، عندي القليل من اللحم المفروم. هنا اللي ما عندوش لحم مفروم يكتفي غير بالخضر، ولا يدير الدجاج ولا يدير التون على حساب شنو متوفر عنده. عندي معلقه كبيره من القزبر ومعدنوس مفرومين، عندي واحد 3 المعالق كبار ديال زيت المائده. وهنا بالنسبه للعطريه عندي الملح، ابزار، كركم او الخرقوم، اعشاب منسمه، زعتر، ازير، زعتره، ريحان. وهنا عندي التحميره الحاره وقليل من الثوم مجفف. اللي ما عندوش هاد الاعشاب المنسمه يكتفي غير بالزعتر ولا يحيدهم كاع، يكتفي غير بهذا الشيء اللي هنا. دونك نبداو على بركه الله. كمرحله اولى البنات غادي ناخذ المقلاة ديالي على هذا الشكل، غادي نصب فيها الزيت، الزبده، وغادي نديرو هاد الخضر كامله البنات على هذا الشكل. دونك غنخلي هاد الخضر البنات فوق المقلاة بما طيح شويه وتهد، وعاد غنكمل المقادير الاخرين ان شاء الله. البنات هنا الخضيره ديالنا كيف كتشوفوا من بعد ما تهدات لينا واحد شويه، هاد الاثناء غادا نضيف ديك الفلافل الالوان، غنضيف كذلك ديك المعلقه ديال القزبر ومعدنوس مفرومين، وغادا نضيف العطريه. دونك العطريه هنا كيف قلت لكم قبيله غادي نضيف كلشي وغنخلطو الكل جيدا. غادي نتركو الكشوه ديالنا البنات طيب واحد شويه، وان شاء الله غادي ندوز للمرحله المواليه وغتبعوا معايا كاع المراحل. البنات هنا الكشوه ديالنا كيف شفتوا غادي نطفي عليها النار، وعاد غادي نزيد ديك الكفته او اللحم المفروم، نحاول نفلتو بحال هكا. على هذا الشكل، وغنخليوه غادي يرجع فيه ديك الصهد ديال هاد الحشوه، وفي نفس الوقت غادي نتركوها باش تبرد وندوزو باش نمشيو نوجدو العجين. هي البنات راه غتكون عجينه سائله يعني في متناول الجميع، ما كاين لا عجل لا دلك لا والو، دونك دغيا غتوجد. دونك غنستمر بحال هكا، تندخل ديك الكفته مع ديك الخضره وغادي نتركو يبرد، وغادي نخليه ونمشي باش نحضر معكم العجين ان شاء الله.
البنات هنا بالنسبه للعجين اللي غادي نوجدوا به ديك الحشوه اللي وجدنا، غادي نحتاجو هنا عندي واحد 3 حبات متوسطات ديال البطاطا ولا 2 حبات كبار اللي قطعتهم مربعات وسلقتهم في الماء والملح بيان سور. عندي هنا 3 الكؤوس ديال الدقيق ابيض، 3 الحبات ديال البيض، كاس ونصف ديال الحليب، عندي 2 كيسان ديال الماء دافئ، هنا الحليب دافئ، عندي كاس او عفوا نص كاس ديال العنبه ديال الزيت، نص كاس ما عامرش، عندي 2 خمارات من وزن 8 غرام يعني 16 غرام كل وحده. هنا في البهارات عندي اعشاب منسمه يمكن لكم تستغنوا عنها او ديروا غير الزعتر، القليل من الملح، الابزار، الثوم مجفف، والقليل من السكر حبيبات. دونك كمرحله اولى البنات غادي ناخذ هاد البطاطا وغادي نهرسها بحال هكا هنا بفورشيط ولا المهم يمكن لكم دوزوها في ديك الطحانه ديال مطيشه، كل واحد على حسب شنو كيبغي. انا غنهرسها بحال هكا كامله ان شاء الله. البنات هنا البطاطا من بعد ما نهرسها بحال هكا بالفورشيط كيف شفتوا معايا غادي نحولها في شي اناء كبير باش يكفيني. دونك هنا غادي نصب هاد الحبات ديال البطاطس كيف قلت لكم 3 الحبات متوسطين ولا 2 حبات كبار، نسلقوهم في ماء مملح على هذا الشكل. هنا البنات غادي نضيف ديك 2 كيسان ديال الماء دافئ، كذلك غنضيف كاس ونصف ديال الحليب، كذلك ديك نص كاس ديال الزيت، و3 حبات ديال البيض. بسم الله على هذا الشكل. غنضيف سكر حبيبات معلقه صغيره، والاعشاب المنسمه، الملح، الابزار والثوم مجفف على هذا الشكل. هنا البنات غنخلط هاد المكونات جيدا، وغنبدا في اضافه الدقيق تدريجيا، ندير النصف ديال الكميه. هنا البنات غادي نضيف النصف ديال الكميه، دونك درت في الاول كاس ونص ودابا غادي ندير الكاس ونص الثانيين. غنضيف ليهم ديك 2 خمارات من وزن 8 غرام يعني 16 غرام بجوج، هذه الاولى وهذه الثانيه. وغنستمر في الخلط تيتكون عندنا واحد العجين سائل. على هذا الشكل البنات كيف كتشوفوا كيكون هذا هو القوام ديالو. انا غنوجد الانيه ديال الفرن ديالي باش نفرغ فيها الخليط. هنا البنات خديت الانيه ديال الفرن درت ليها ورق الطبخ بحال هكا وغادي نصب نصف الكميه ديال الخليط اللي عندي. غادا نفرغو على هذا الشكل ونحاول نبسط باش يكون ليه الخليط حتى في الجوانب على هذا الشكل ويكون بشكل متساوي بحال هكا. غادا ناخذ في هذه الاثناء الحشوه ديالي من بعد ما بردات.
وغادي نحطها هنا. الحشوه البنات نفرغوها باش هكا البلايص كلهم تكون فيهم ديك الحشوه. هذه مهم كيبقى كاقتراح، اللي بغى يدير شي حشوه ديالو يديرها، يكتفي غير بالخضر، ولا يدير كيف قلت لكم الدجاج، ولا يدير الطون. كل واحد وعلى حسب شنو متوفر عنده، شنو الامكانيات ديالو. انا هذا الشيء اللي متوفر عندي اني درته. كان هذا الشكل. نحاول نوزع هاد الحشوه في جميع المناطق باش تكون عندي فطيره اللي فيها الحشوه في كاع البلايص. ملي نكونوا كنقطعوها ما تجيش بلاصه عامره وبلاصه خاويه. هكذا هذا الشكل البنات. هانتوما متبعين معايا المراحل وكتشوفوه خطوه بخطوه، يعني ما مخبيه عليكم والو. هكذا هذا الشكل. بحال هكا. غادا ناخذ البنات هنا هذا الجبن ديال الساندويتشات، وغادا نحطو صراحه. هذه الفطيره راه اقتصاديه و زعما عائليه. بحال هكا. انا هنا غتكفيني شي 6 قطع ديال الجبن، اللي بغى يدير كثر يدير كثر. على هذا الشكل. صراحه حتى في المذاق ديالها البنات راه كتجي لذيذه. وغندير هكا، نحطو القطعه الاخيره بحال هكا. انا هنا البنات غادا نحيد هاد الفويه باش كنحرك، وهنا غنبدا نصب في النص الكميه ديال العجين اللي بقات لي. كنحاول نصب وكنغطي باش ما يبقاش يبان لي الحشوه اللي دايره في الوسط. هكا على هذا الشكل. صراحه ديك اللذه ديال الخضر مع هاد العجين السائل اللي فيه بطاطا مع ديك الفرماج، و صراحه الاعشاب حتى هما كيلعبوا واحد الدور، يعني كيعطيوها واحد اللذه واحد البنه هائله البنات. دونك هنا كيبقى هذا القليل من العجين على هذا الشكل. وغندوز باش ندير ليها واحد المكون اخر قبل ما ندخلها للفرن اللي ديجا درتو يسخن. هنا البنات قبل ما ندخلها للفرن عندي هنا صلصه ديال الصوجا. غناخذ واحد تقريبا واحد هكا بحال هكا من الفوق
تقريبا واحد 2 معالق كبارين. اللي ما عنده صلصه ديال الصوجه ما يديرهاش. وغادا ناخذ واحد طريفات ديال، هنا عندي الزبده الروميه وعندي الجبن. دونك هنا الزبده غنحطها بحال هكا بشكل عشوائي. هاد الزبده البنات ملي كتذوب راه كتعطي واحد اللذه غزاله. هنا انا الزبده قطعتها هكا طريفات. غير باش هكا منين طيب لنا وتحمر كتكتسب داك اللون الذهبي ديالها. وغادا ندير واحد الرشه ديال الجبن من الفوق، حتى هو كيلعب دور صراحه في هكا في هاد المملحات وداكشي، يعني كيعطي واحد اللون واحد النكهه غزاله. اللي ما عندوش الجبن يكتفي بهذاك الجبن المثلث كيف كنقول لكم ديما، يجمدو ويحكو من الفوق. دونك هذا الشكل ديال الفطيره ديالنا البنات. غندخلها انا للفرن، ومن بعد ما تخرج من الفران ان شاء الله غنوريكم الشكل ديالها. البنات هذا هو الشكل ديال الفطيره ديالنا من بعد ما خرجتها من الفران. حطيت من الفوق واحد القطع صغيورين ديال الجبن ديال الساندويتش بحال هكا، ولحت منه فوق البافو. انا غنزولها من المول ونحطها في طبق التقديم ونوريكم الشكل ديالها ان شاء الله. البنات انا من بعد ما حطيت الفطيره ديالي في طبق التقديم نقطع لكم واحد الطريف باش تشوفوها كيف كتجي من الداخل. صراحه كتجي غزاله البنات وفتيه ورطبه، ومع ديك الحشوه اللي وجدنا راه ما تشبعوش منها صراحه. هانتوما البنات كيف كتشوفوا من الداخل ديالها ديك الحشوه كيفاش كتبان. وهنايا الفطيره ديالنا. الا عجبتكم الوصفه ديال اليوم البنات ما تنساوش الاشتراك في القناه ديالي قناه يوميات سوكي والضغط على جيم، وكذلك تفعيل الجرس باش يوصلكم اي جديد. شكرا لكم البنات على الدعم ديالكم والتشجيع ديالكم متواصل القناه ديالي. كنتمنى لكم حظ موفق يا ربي لكم كاملين، واللي كتمنى شي حاجه يا ربي تسهل عليها. خليتكم في امان الله والى وصفه مقبله ان شاء الله، والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.